السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في شهر رمضان toujours، اليوم deuxième jour تاع رمضان. كما راكم تشوفوا العمال البلدية الله يعطيهم الصحه، الله يعطيهم الصحه، صايمين. وانا هذا وين صلينا الظهر، هذا وين صلينا العصر، هذا وين صلينا العصر، هما راهم يخدموا. ها. الله يبارك خيركم ستر ان شاء الله. اللهم تكريم يكرمكم انتوما. تعطينا كلمة صغيرة برك، كلمة صغيرة على شهر رمضان برك. ربي يقبل منا ان شاء الله الصيام والقيام. امين رب العالمين. امين رب العالمين، ربي يعاون الناس كل اجمعين ان شاء الله. امين رب العالمين، يعطيك الصحة اخويا. عليكم، واش راك حبيبنا؟ راكم تخدموا، من كنت بديت تخدم؟ رانا من الساعتين. من الساعتين. ça fait دوك تخدموا ال quartier تاعكم اللي programmé وتروح تروحوا. ال secteur تاعنا ونروحوا. قبل الفطور. ان شاء الله بربي. كما تعطينا كلمة صغيرة الناس راهم يتفرجوا فيك. واش نقول لهم؟ صحة فطوركم والسلام عليكم. وعليكم السلام اخويا. هادو عمال البلديه، كنا مع عمال البلدية الله يبارك. وهذا l'épicerie تاع الوي ام معروف مكري و épicier. كما راكم تشوفوا الكازوز محطوط برا، الدنيا كاين jus، عندنا ال flan الله يبارك. رمضان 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 رمضان. هسه ترى نشوفوا ترى ايه واش واش دير هنا؟ يعني نقضي. تقضي الله يبارك. اي الله يبارك. هذا مدير مدرسه راه يخدينا، واش راه يخدي هذا؟ واش راك يا حبيبنا؟ ça va لاباس بخير bien، راك عند بالعلمي هنا؟ انا عند خونا فريد. ايوا واش شريت لنا، واش شريت لنا اليوم؟ والله شي بيض وشي عادي عادي. ها عادي بيض و هذا ما كان، هذا ما كان، هذا ما كان خينا normal. ماك سخاف. حقاتي يعطيك الصحة. واش قلنا سامي يتفرجوا فيكم، واش قلنا؟ نقول لهم صحة فطوركم وربي ان شاء الله نكونوا رحمة على الناس اللي معنا. امين رب العالمين. رحمة على الناس اللي معنا، لان كاين واحد مخلوق راه عشان الا ما لقاهاش. نحاولوا نكونوا رحمة ان شاء الله بينا وبين الناس. وربي ان شاء الله يعطينا الخير وكل عام وانتم بخير. الله يبارك فيك ان شاء الله. هاو كيما راكم تشوفوا، ها surtout الكازوز، سي الكازوز راه ديما محطوط في les étagères وبارد ثاني عنده، لازم يكون بارد. عندنا la fromagerie، les fromages الله يبارك، كازوز صغير، ياغورت، الزيتون، البوراك، البوراك، دقله، وراهي دقله، حاولوا ترى تشوفوا. دقله بسكره هذه. دقله تاع بسكره هذه. دقله تاع بسكره. ايه سيدي، وين مشي هذه؟ هذه منين جات هذه؟ انا عجبني غير كاتب. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. هذا هو عند فريد، عند فريد في العلمي. قلب اللوز كاين، كاين كل شيء، les étagères كاينين، يعني الحمد لله. الحمد لله. هذا هو شهر رمضان والحمد لله. واش نقول لكم، حنا مازال la vidéo مازال تمشي وندورو في بلاصة اخرى ان شاء الله. يعطيك الصحة ستي. هيا toujours رانا في الوي ام، اليوم رانا في الوي ام، راح نزورو محلات تاع الوي ام. وان شاء الله نلقاو غير خير ان شاء الله. وكما رجعوا الزباديه محطوط، اللحم محطوط، دوك نزورو زورات صغيرة. واليوم رانا تولا طاباش، la boucherie طاباش، او معروفين في الميدان. هذه ذبيحة جديدة. سعيد الهادي. ذبيحة جديدة الله يبارك. واش راكم؟ هيا هضر كلمة، واش تبغى؟ واش حاب تقول لنا؟ خويا ربي يجيبوا علينا بالبركة ان شاء الله. ان شاء الله. وينزلوا علينا وان شاء الله تكونوا الاسعار منخفضة وعم عليها وسخف على دماغها. واش راك يا حبيبنا؟ ça va لاباس؟ واش مع رمضان؟ واش كل الناس يتفرجوا فيك؟ الناس يتفرجوا فيك. راه الزليف من نوع الربيع عند كمال. واش تقول لهم؟ الناس يتفرجوا فيك واش تقول لهم؟ اش نقول لهم؟ روحوا عند كمال، روحوا عند كمال يتهلا. ماشي نهضروا على كمال، نهضروا على رمضان. صحة رمضانكم ان شاء الله، تاع المغتربين ان شاء الله، حنا جيتو روحوا كمال هو تاع اللحم، روحوا. الحاجة جديدة هاي تاع البلاد naturelle. خويا ان شاء الله نشوف رمضان بصحة كلشي مليح، الصحة والهنا. هذا مكان والحمد لله نحمدوه ونشكروه، الصحة اللي راه عندنا خويا. ولا ذبيحة جديدة راه مروان، ذبيحة جديدة. جديدة هذا وين؟ هذا وين؟ هذا وين؟ الصباح قلت ما كان والو. سلعة الجالية سند على خونا. الجالية. سند على خونا فاتح إن شاء الله ونور الدين طريبش وداود، سليمان داود، سليمان داود بزاف. سليمان داودي حسرة هذيك النهار كان انا نعرفو صحيبي صحيبي ها هي وبويها ولا هو وبنته. هو وبنته كيما نحبوا. بصح كي واعرة خويا تجي لها كبر الرجالة تاع 10 10000. الطرنيس وجماعته. قالها باطل. قالها باطل. والله قالت له واش قال لك واش قال لك؟ وقول واش قال لك؟ قال لي باطل. ومن بعد واش درتي؟ بعد حليت الطوموبيل. ومن بعد عطاك الصوار. ايوا بلا مزيان. هيا السلام عليكم. رانا مع دقله، سي دقله. يا خويا سي دقله. ايه خويا فؤاد. واش راكم ça va؟ شوفي مطلوع الله يبارك. مطلوع السوري. مطلوع السوري. قدور ربي يعرفه ان شاء الله. ان شاء الله. واش قدور واش قلنا الناس راهم يتفرجوا فيك؟ يا خويا عيدكم رمضان مبارك. عيدكم مبارك يا اخي. عيد مبارك. والله اسمع راهي غصب على الحالة. والله راهي غصب. هكذاك البارح. ساعة رمضان تقول له واحد قال لي ساعة عيدك. قلت له والله مليحة. واش راه الشيخ الاخضر؟ الله يبارك فيك ابو. سال عليه اخويا. الحمد لله سال راه في الكاميرا. الله يسلمك. راني نسقسي. ربي يحفظك ربي يحفظك. بلا مزية ها تشوف ها. واش الاولاد واش راكم؟ خير ça va. واش تشريو؟ روحوا تعشبوش. ها؟ واش تشريو؟ مروحين. مروحين ها روحوا تروحوا. oui اهلا واش راك؟ bye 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 bye. رانا toujours في اجواء رمضان. اوه الحالة راهي منوعة سنة. ايه الله يبارك الله يبارك. شوف الحوت اخويا، cuisses de poulet، السردين طيب. واه دور هذاك تشوف. اي والله راكم عقبتوا فوق اللازم والله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. حنا واش نقول؟ حنا نقول الله يبارك. واش تقول الناس؟ واش اسمع واش الناس واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش نقول؟ مرحبا بكم عندنا اسعار مغرية و des prix des prix raisonnables. مرحبا بكم عندنا رانا توا ال marché تاع الوئام. انا قلناها اليوم رانا في ال marché تاع الوئام. القارص شربات قارص 100%. هاي سيدي. وهادي واش تشوف منها الحميس ما شاء الله ما شاء الله. وهادي واش فيها الكوكوطه؟ وهذه كوكوطه فيها مشارمله عمي. هذه مشارمله؟ مشارمله بالكبده. بالكبده الله يبارك. واش راه نقول لك؟ مرحبا بكم. وكم طيبوا لهنا اللحم، راكم طيبوا هنا اللحم. كلش على الجمر. كلش على الجمر. السردين على الجمر، ال dorade على الجمر، و les cuisses على الجمر. والله مليحة الله يبارك. ولو شيء يدير هذا. رانا مع الدوباره هنا. مع سي دوباره. راه غلبك رمضان. انا عيان شوية لا. غلبني. هذا هو مشربات. قول شكون ورا مشربات دوك هذا ولا هذا؟ يا سيدي ورا مشربات. هذا مع هذا مع الروش. شكون مرشربات؟ شكون مرشربات؟ هذا هو. انت هو مرشربات. دواوات كل هنا زيت زيتون. مش كيما تاع المرة اللي فاتت شيخ، تاع رمضان خير من عياك. هاي روح سير بلو دوباره احنا نتفرجوا. سير دوباره احنا نتفرجوا معاكم. حنا اسمع حنا نفيلميو. صحيح. حنا نفيلميو دوباره. حنا نجوزوا حنا نشوفوا برك. هيا نبداو. هاي هاي راه نبداو بالفول. سمي واش راح تبدا؟ بسم الله. هذا فول. هذا فول. شوف الله يبارك زبادي. الفول مليح ذوق صار الفول من فضلك ذوق. راني ضايقو. oui. هاي هذا فول. voilà كثرنا شوية حميمصه وشوية. voilà. شوية حمص باهيه. دوك رانا الحمص. شوف معاه سي فؤاد، شوف معاه. الحمص. مليح فؤاد مليح. والله مليح والله مليح. او باين كي طيب حاجة طيبة باينة. زدنا شوية صوص ما تجيناش نشرب طبيعة الحال. فاهموا. ولازم la sauce لازم. شيو علينا ضاقت رواحنا قال لك. هاي c'est bon. très très bien. هاي très bien. بوك ندوروها لا. العفايس هذو. العفايس راح يديرهم وحدهم. راح يديرهم وحدهم. très bien. علاش ملي نشوف راح يديرهم وحدهم. وحدهم خاطرك شي حماضو ما يحماوش les épices ما يحماوش. كل واحد يدير بدورو برك. صافي دير ال sachet باش ما يحماضوش. ما نطيشو برك. طيشوش خبيه. oui خفتي تزيد لي. ما تحميهش برك ما يصرى. يا لينا يا حراكه. ديروا في مقارونه، ديروا في حميس، ديروا في لاباس الله خير محمد. الحمد لله. انا معك هادو الحبة. واش راك حبيبنا؟ ça va لاباس بخير. وصحة رمضانكم. رانا مع رمضان والزيت. والدبارة واش؟ قال لك مليحة صاحبي. ها؟ قال لك مليحة. الله عليك موح مليحة. دوك تاع رمضان ما على باليش. تاع رمضان هذا. السمانه اللي فاتت مليحة. حتى انا عجبتني. انا والله عجبتني. خويا مولا ميتي. ها؟ يا ربي الناس تهدر عليك هكذاك والله. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك حبيبنا؟ واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ والله يا خو ما شاء الله يعني على بركة دوك نشوفوا. وانا والله جيت على الجنة. ماذا بهم يعني ما يتعبوش نساهم بزاف. عجبتو الشيخ هذه. هذه راه عجبتو هذه كاع هذه. مامي تاع الزات تاع بكري خلاص هذيك. او تاع بكري. يا غادي نديو من هذه يا شريكي. والله غا تاع مامي تاع بكري. والله غا تاع بكري يا. لا sécurité régionale تاعنا. واش راك حبيبنا؟ واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ الناس اللي يتفرجوا فيك واش تقول لهم؟ واش نقول لهم؟ ربي ان شاء الله في هذا رمضان فضيل يعطيكم الصحة وطول العمر وان شاء الله في الازدهار دائما. امين يا رب. يعطيك الصحة خويا، يعطيك الصحة. السلام عليكم. واش راك بخير؟ واش تشري؟ واش تشري؟ دبارة. دبارة مع بابا، مع بابا. هذه جات ضيفة. قولي ناس، قولي ناس صحة فطوركم. صحة فطوركم. واش عاودي عاودي؟ صحة فطوركم. يعطيك الصحة. Le grand-père là. واش راك حبيبنا؟ الله بارك الله فيك ابويا. واش راك ça va لاباس بخير؟ واش مع رمضان هذا راك repos؟ الحمد لله. Donc c'est bon ça va. تسمع اسمع صافي l'énergie تربلوني في l'énergie. روديو بصح نوليو. تروديو. انا في داربوس. تفضل تفضل بارك الله فيكم. يعطيك الصحة خويا. شكرا وصيامكم مقبول ان شاء الله وصحة اجمعين. امين امين امين. دوباره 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 خويا راك كيما راك. دوك نعقبك كي طيارة، ها نعقبك كي طيارة. 20 خففوا شوية. هذه اجواء رمضان في راس الواد، circulation الناس تمشي وذاك بلاد صلاة العصر ديما هكذاك، ديما هكا. السلام عليكم، رانا toujours في محلات تاع راس الواد تاع بوراس، محلات تاع بوراس كيما بوراس اخويا. واش راكم اخويا؟ واش راك تشري اخويا؟ يا خويا واش نشري؟ واش غلبك رمضانو؟ ها؟ غلبك رمضانو؟ اول ناس طيحني الارض. انا العيش ما نعيش ما نشوفش. العيش نحوس عليها بالضبط. وراه الزيت هذا. الله يبارك. هاو قال لك الزيت راه. نوريكم اللي هنا اي حانوت ندخلوا عنده نلقوا عنده الزيت. الله يبارك. ما عنده وين يروح. انا جينا نسقسوا على الزيت برك، حنا ما جيناش نسقسوا على الزيت. حنا في اجواء رمضان. يعني comme quoi بلي راك عندك الزيت وراك حاطه في الطاجيره. هذا ما كان والله غبيان. واش تقول الناس اللي يتفرجوا فيك؟ واش نقول لهم؟ صحة رمضان، صحة فطور. يا صحة. ورا الكازوز. الكازوز ها هما. نحوس على الكازوز. هذا كيما راكم تشوفوا الكازوز، الحلة راهي هكذاك. Bien. قولي صحة فطورك. صحة فطورك. صايمة ولا فترة؟ صايمة. الله يبارك. صايمة تاع تنسان يا اخي. تاع تنسان. تاع تنسان. هذا هو. عايشك يرحم والديك. رمضان مبارك ان شاء الله. ان شاء الله. كما رانا في اجواء رمضان في راس الواد اليوم le deuxième jour كما راكم تشوفوا الخضرة. او خلاص اجواء رمضانيه هايلة. رانا يا ورا غبيا، ورا غبيا. يوزن وحدك، توزن وحدك. واش راك ça va لاباس؟ توزن وحدك. Ça va لاباس. سامي حاجة رانا في اجواء رمضان صحيح. نجيبهم لكم جالي جاية. واش راكم حبيبنا؟ واش مع رمضان هذا ça va؟ والله غير الحمد لله، الحمد لله يا رب. الحمد لله. نطلبوا من ربي يبارك ان شاء الله. تقبل منا ومنكم ان شاء الله يا رب. امين رب العالمين. ايوا حركة كلها هنا. شي دعوه كلها هنا. واش هذا واش هذا؟ الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. واش راك بخير لاباس بخير. الحالة راهي مستكية، الحالة راهي لا. واش راك يا بنتي بخير؟ جيتي تشري ولا مع باباك؟ واش تشري؟ واش راح تشري؟ راح تشري الكاطو، تشري كازوز. كاطو كازوز. راكي صايمة ولا فاطرة؟ فاطرة. ديري bye bye الناس اللي يتفرجوا فيك، ديري لهم bye bye. يعطيك الصحة بنتي. خويا تعلمت ال métier وقيلا تعلمت ال métier. ça y est. زينة ال métier. با با با. هو التنظيف المقارونات. هذه كيف الشربه هذه. هاو الزيت كاين. قال لك الزيت ما كاين. والله كاين. والله احنا اللي ماشي مليح. كيفاه؟ والله كاين زيت. والله كاين زيت. والله غير احنا اللي من هذه. شعبنا شعب بحال هذه. هكذا. كيما راكم تشوفوا الزيت كاين. غوغو. والله ما راح يخلص خلاص. وليدي كريم شاتي عندكم؟ كاين خالتي. شكون اللي راه؟ كاين كل شيء. كاين كل شيء. كاين كلش، كاين السميد، كاين الزيت، كاين كلش. والله نقول لك بحال، والله بحال صغير وبحال. الف عندك خالية. يا خالية. هيا جدية. صحة فطوركم، مرحبا بكم في سفيرات بن كراسي الصالح حطوهم في بوراس. هيا صح. رانا في اجواء رمضان في راس الواد، جولة صغيرة هذا في ال solde هنا، جولة صغيرة برك هذه مش يعني واحد شوية عيا يمشي، عينا شوية نمشي ودوك رانا في الطوموبيل انا نحوسو شوية وبربي ان شاء الله نروحو لباطمه العادل نضربو دوره حتى الفم ونجيو ونروحو للدار. رانا مع حبيبنا. واش راك خالك؟ لاباس؟ ولد الربيع ربعي حر كيما انا. ربعي ونص و25 يا اخي هكذاك. صحة فطورك. تزاد اخويا. هاي كيما راكم تشوفوا راهي الحالة راهي في راس الواد راهي حابسة، مش حابسة حابسة بصح هي calme. وشوا كنا في ال village mobile كان شوية mouvement، في ال village كان شوية mouvement، ماشي كيما هنا، هنا ما كانش ال mouvement. هادو الصول منا كيما راكم تشوفوا الصول هادو. هذا parc des loisirs جديد ان شاء الله راح يفتح، ما نعرفو كتا راهم يخدموا فيه بس طولوا شوية في المشروع تاعو. هذا parc des loisirs. وعندنا خيمة حلت جديدة هنا، والله ما على بالي وين جاية، على بالي بلي حلت خيمة جديدة هنا ودوك نشوفوها دوك نعقبوا عليها. تاع بيت اليزيد. ربي يرحمه، يزيد مات ربي يرحمه، تاع بنو دوك 25 كيلو تقعد معانا هنا ولا هاي.